تعالوا نطبخ برغل. هلا شو بدنا للبرغل؟ هون عنا كاسة شاي شعيرية، تمام، معلقة سمنة، بدنا نقليهم ليصيروا لونهم ذهبي، تمام. هون عنا كاسة برغل، فيك تحطي نص مكعب ماجي او فيك تحطي واحد كامل، تستبدلي بتحطي مرقة لحمة، مرقة دجاج، مي عادية إذا ما بدك إياه، مرقة خضرة اللي بدك إياه، تمام. هذا هو البرغل اللي هو القمح، قمح يعني، تمام. هلا هون مثل ما اتفقنا بنقليهم، كل كاسة برغل بتاخد معك كاستين مي، تمام. هلا قلينا البرغل مع الشعرية مشان تفتح الحبة، تمام، وبعدين ننزل عليها المي. هلا تعالوا شوفوا، بعد ما حطينا البرغل حطينا المي، تمام. البصلة هي نزلت بالغلط، مرقة اللحمة حطيتها، تمام. هلا بنتركهم يغلوا، يتشرب البرغل لحديت ما يطلع البرغل لفوق، تمام. بعدين بننوص تحته وبنغطيه لحاله بيستوي، ما بياخد أكتر من 15 دقيقة كمان. تعالوا نشوف حبة البرغل. هلا أنا نوصت تحته، تمام، خليهم يستوي. هاي المي لازم تنشف، بس تنشف خلص بيكون صار معنا، تمام، ما بياخد وقت كتير. تعالوا نطبخ الرز تبعنا. هون عندنا معلقة سمنة ومعلقة زيت نباتي، تمام. بدنا نقلل الشعيرية، كل كاسة رز قصير كاسة وربع مي، تمام. هلا بس نقليها وتصير لونها زهري بننزل المي. ممكن تحطي مرقة دجاج، مرقة لحمة، مرقة عادية اللي بدك اياه. هلا هيك بعد ما غلت المي والشعرية صارت ذهبي نزلنا المعيار تبع الصح، تمام. هلا بنحركهم، بس الرز يتشرب المي ويطلع لفوق ينفش، بتنوصي الغاز شمعة، بتركيه 15 دقيقة، بتغطيه بتركيه 15 دقيقة. هلا هون الرز نوصت تحته شمعة مثل ما اتفقنا. وهون بعد ما كسرت اللبن وجهزته وسلقت اللحمة وجهزتها، بطبخ شاكرية باللحمة، تمام. هونيك عنا البرغل صار جاهز البرغل. هلا تعالوا نشوف كيف سوينا الشاكرية، شايفين ما احلاها. اللبنات الأظرف ولا أحلى من هيك، اللحمة مستوية على كيف الكيف، تمام. هون عندي البرغل، شايفين ما أحلى. هون عندنا الرز بس لسه ما تمام، برجع بغطيه. هلا بقى صار فيني اسكبها ليه. شوفوا اللبن ما احلاه شلون مجمد، وبنفس الوقت مو كتير شقف شقف. شايفين كيف الكبجاية كيف عليها الكفكير، شايفين شلون. هلا هيك خلص استوت، ليه ما عاد فيها طعمة النشا ولا اي شيء، ما فيها طعمة نشا ولا طعمة بيض ولا اي شيء، خلص هي جاهزة على الاكل على الغداء. هلا بنسكبها وبنسكب البرغل وبنسكب الرز.